عسلامة ومرحبا بكم في قناتي كانفا بالتونسي. عسلامة يا جماعة. فيديو اليوم عملته بطلب من أخت معنا في القناة كانت طلبت مني تصميم فواصل للكتب، وأنا لبيت الطلب متاعها وباش نشوفوا مع بعضنا كيفاش نصمموهم بأسهل طريقة. هذه الواجهة متاع تطبيق كانفا، نكتبوا في مربع البحث بوك مارك، ولهنا باش تلقاو قوالب جاهزة بأحجام مختلفة، تنجموا تختاروا القالب اللي عجبكم وتعدلوا عليه على ذوقكم وتحملوه. ما أنا باش نعمل طريقة أخرى، تبعوها معايا. أول حاجة نكتب في مربع البحث لهنا A4 باش نختار الصفحة A4 اللي تجيب العرض، خاطر باش نحط فيها 4 تصاميم ونطبعهم فرد مرة. نختار أي تصميم وباش نبدأ نصمم عليه. لهنا حاشي بالباج فارغة باش نعمل لها دوبليكي ونتفسخها، نبدلوا اللون إلى الأبيض. بعد من 3 نقاط الفوق ننزل على بارامتر، بعد ننزل على أجويتي دي غوبير، ننزل على سور ميزور ونكتب في عدد الخانات 4 خاطر باش نعمل 4 تصاميم واللي سباس بيناتهم 0.2 سنتيمتر كيما شفتوا. من elements نلوجوا على فريم ريكتانجل باش نحط فيه تصور اللي باش نستعملهم في التصميم، نركحوا لهنا بالكدا، من بعد نعملوا دوبليكي 4 فوا، من بعد ننزل على الفريم وننزل على رومبلاسي وباش نجيب تصور اللي باش نستعملهم. للأمانة يا جماعة أنا عجبتني تصويرة وأنا نسكرولي في بينترست، شرجيتها وعدلت عليها في جيميني وعملت منها 4 تصور مختلفة، وهذوما باش نخليهم لاستعمالي الشخصي، وانتم زاد تنجموا تعملوا كيفي لاستعمالكم الشخصي. وكان باش تبيعوهم ماذا بيكم تستعملوا تصور انتم صممتوهم مثلا بالذكاء الاصطناعي، ولهنا تشات جي بي تي نجم يعاونكم بالكدا. توا نلوج على سيركل، هذه اللي تجي في فواصل الكتب ونحطوا فيها أي موتيف نحبوا عليه، نعدلوا عليها كيف ما تشوفوا ونخلوا لها لون متاعها ترانسبارون. من بعد نحطوها الفوق نصغروها شوية ونركحوها بالكدا، من بعد باش نعمل لها دوبليكي 4 مرات. توا باش نعمل دوبليكي للباج كلها باش نصمموا الجهة الخلفية للفواصل، باش نبدلوا التصاور هذوما الكل بتصويرة أخرى. كيف هذه أنا عملتها بجيميني من التصويرة اللي قلت لكم عليها بكري. من تكست باش نزيد جمل باش نحطهم لهنا، تنجم تحطوا اقتباسات وإلا أقوال المشاهير أو عبارات تحفيزية باش تموتيفيكم باش تزيدوا تقراوا الكتب. تعدلوا على الخط كيف ما تحبوا على ذوقكم المزيان بالطبيعة. لهنا حبيت نزيد شوية فراشات كلمسة خاصة بيا أنا. ولهنا ما بقالنا كان نحملوها بصيغة PDF امبريمي كان باش تبيعوها كمنتج رقمي، أو بصيغة PNG كان باش تطبعوهم وحدكم في الدار أو كمشروع صغيرون في دياركم. وإن شاء الله يكون تفسيري واضح، وكان فما حاجة صعبت عليكم اكتبولي في التعليقات وأنا نعاونكم باللي نقدر، وكان عندكم تصميم معين تحبوا عليه قولولي في الكومنتير وأنا نعمله في الفيديو الجاي. إن شاء الله يكون فدتكم ولو بالقليل. وإذا عجبكم الفيديو اعملوا لايك واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. أتوتوت، باي باي.